بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. لا تنسوا الاشتراك في القناة ووضع لايك وتفعيل الجرس. ما هو تفسير حلم الحزن في المنام؟ الحزن في المنام له دلالات عدة. الحزن في المنام له دلالات عدة، حيث أن الحالم إذا كان يرى في منامه أنه يشاهد إنسان في حالة غير جيدة أو مستقرة مليئة بالحزن، فذلك يشير إلى المشاكل أو الأزمات والمتاعب التي يقع فيها الرائي أو يعاني من وجوده في حياته، سوف تنتهي في الأيام القادمة من عمره، وسوف تأتي أيام أكثر سعادة بالنسبة للحالم، كما أن الأحداث الجيدة والمفرحة سوف تغمر حياة الرائي إن شاء الله، والله أعلم. فسر ابن سيرين أن الحالم إذا كان يعاني من كرب أو مشكلة في حياته بالواقع وكانت خاصة بالمال، ورأى شخص في حالة حزن وضيق، فذلك يشير إلى أن الحالم سوف يرزق في الأيام المقبلة عليه بالكثير من الأشياء التي تجعله في حالة فرحة، والله أعلى وأعلم. أما تفسير حلم الحزن في المنام للفتاة العزباء: حلم الفتاة التي لم تتزوج بعد أنها تعاني من الحزن في المنام، أو أن هناك شخص ظهر عليه هذا الشعور، فذلك يدل على أن هذا الشخص بالفعل لديه الكثير من الأشياء التي تجعله فاقد الأمل في حياته ولا يمتلك أي إحساس جيد في تلك الفترة. أما إذا رأت الفتاة التي لم تتزوج أنها في الحلم كانت تعاني من الشعور بالضيق والحزن الشديد، والذي جعلها تكون غير قادرة على أن تمسك دموعها، فكانت تنزل ولكنها كانت لا تصدر صوتا أو غيره ولا نحيب، فذلك يشير إلى أن تلك الفتاة سوف ترزق في الأيام القادمة بالكثير من الخير والراحة من قلبها. فذلك يشير إلى أن تلك الفتاة سوف ترزق في الأيام القادمة بالكثير من الخير والراحة في قلبها والسعادة عن قريب إن شاء الله، والله أعلى وأعلم. أما تفسير حلم الحزن في المنام للمتزوجة: إذا رأت المرأة المتزوجة في منامها أنها كانت في حالة ضيق أو شعور بحزن كبير، يدل على أن تلك المرأة المتزوجة بالفعل لديها أو تمتلك الأمور أو الأوضاع التي تكون سبب في جعله في حالة غير جيدة، وتختلف تلك الأمور حسب وضعها، حيث أنها قد تكون وضع خاص في مجالها العملي، أو أن تلك المرأة لديها مشاكل مع زوجها وأهلها، والله أعلى وأعلم. أما حلم المتزوجة في منامها أنها في حالة حزن بسيطة، يشير إلى أن تلك المتزوجة سوف يرزقها الله في أيامها القريبة بالكثير من المشاعر والعواطف الصادقة، والتي تشعرها بالسعادة والفرح العامرة في قلبها، والله أعلى وأعلم. أما إذا رأت المتزوجة في المنام أن هناك الكثير من الدموع التي كانت في حالة نزول من عينيها بسبب الشعور بالحزن، فذلك يدل على أن هذه المتزوجة سوف تتخلص من الأشياء السيئة التي تغمر حياتها وتجعلها غير مستقرة، وقدوم الأشياء الجيدة في حياتها، والله أعلم. أما تفسير حلم الحزن في المنام للحامل: إذا رأت المرأة الحامل في منامها أنها في حالة كرب أو حزن أو متعرضة للضيق، فذلك يدل على أن تلك المرأة في الواقع لديها الكثير من المشاعر التي تجعلها في حالة حزن أو خوف نتيجة قرب ولادتها، أو أنها قد تكون خائفة نتيجة وجود لديها مشكلة من المشاكل الخاصة بالمال أو أزمة، أو أنها قد تكون خائفة نتيجة وجود لديها مشكلة من المشاكل الخاصة بالمال أو أزمة، فإن المشاعر السيئة فائضة عليها، والله أعلم. رؤية الحامل في المنام أنها حزينة وأصابها البكاء، ولكن ليس بشدة، بل كان كأنه خروج قطرات من دموعها فقط، يعد من الرؤيا المبشرة لها، حيث تكون من علامات التخلص من الحزن وقدوم الفرحة إن شاء الله، والله أعلم. أما إذا رأت الحامل في المنام أنها تعمل على أحداث صوت أو صراخ، وكان نتيجة الإحساس بالحزن أو الضيق، يشير إلى أن تلك الرائية يجب عليها أن تستعد،
حيث أن ولادتها والله أعلم قد اقتربت. أما تفسير حلم الحزن في المنام للمطلقة: حلم المرأة المطلقة أن هناك إنسان يعاني من كرب وحزن أو أنها كانت في حالة غير جيدة، يشير إلى أن تلك المرأة المطلقة في الواقع تكون نفسيتها في حالة غير مستقرة أو جيدة، كما تشعر بالإحساس الشديد، أن تتعرض للخذلان، أو أنها فاقدة للشعور بالأمان في حياتها والطمأنينة، والله أعلم. إذا رأت المرأة أن حدث لها وكانت تبكي وانزلقت منها الدموع يشير إلى أن تلك المرأة سوف تتخلص من الهموم والأحزان في القريب إن شاء الله، والله أعلم. أما تفسير حلم الحزن في المنام للرجال: إذا رأى الرجل الحالم في منامه إنسان آخر وكان لا يدركه في حالة حزن وفي حالة ممتلئة بالكثير من الضيق والكرب، فذلك يعني أن هذا الرجل الحالم بالفعل يعاني من الكثير من الحزن والمشاعر السلبية، وأنه في حالة نفسية غير جيدة أو مستقرة، والله أعلم. أما رؤية الرجل الحالم في منامه أن هناك شخص على معرفة به على أرض الواقع في حالة حزن شديدة، فذلك يدل على أن هذا الشخص في حاجة إلى أن يقدم له الحالم العون وأن يساعده فيما يحتاج إليه، والله أعلم. إذا كان الحالم يشاهد في منامه أنه متعرض للضيق أو الإحساس بالحزن، وفي تلك اللحظة انفرط بالبكاء وانزلقت منه الدموع، فذلك يشير إلى أن جميع ما يعاني منه سوف يزاح عنه، وأن الفرح والأيام الجيدة في انتظاره إن شاء الله، والله أعلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.